أميمة، شكرا على وجودك معنا وعلى شكرا لك على الاستضافة محمد، وكثير حبيت المشفى، يعني كل شيء معقم ونظيف، حبيت كثير، والطبيبة كانت كثير professionnelle الصراحة. مرة ثانية رح اجي اجرب شيء ثاني انت بتعرفه. اهلا بك باي وقت، رح نكون بانتظارك ان شاء الله. شكرا جزيلا.